عمل ليش هيك عمل بحاله؟ عرفته؟ ايه هيدا الاكرد، بس ليش هيك لابس؟ فيك تركز معي شوي، شو بتعرف عنه بالضبط؟ قطعت اخباره من زمان، شو بدك فيه؟ بدي اياه. هيدا من الشمال بعد طرابلس. وين بالضبط؟ يا خيي هيدا قتال قتله، ما خصني فيه. قتال قتله. اسمع، هلا بتخبرني وين بلاقيه. هلا عني يا عم، ما مش ناقصني مشاكل. وين بلاقيه؟